السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. إخواني الكرام، النهاردة بنتكلم عن قصة وصول الإسلام إلى أفريقيا الجنوبية أو إلى الجزء الجنوبي من قارة أفريقيا. الإسلام وصل إلى أماكن مترامية الأطراف من العالم. وصل المسلمين إلى الهند والسند والصين وماليزيا وأندونيسيا، بل حتى كثير من الجزر التي في المحيط الهندي وصلها الإسلام. وكذلك وصل الإسلام إلى شمال أفريقيا وشرق وغرب ووسط أفريقيا، ولكن لم يصل الإسلام في الصدر الأول إلى الجزء الجنوبي من قارة أفريقيا. وصل الدعاء المسلمون والعلماء المسلمون إلى دولة موزمبيق، وكان هذا هو أقصى ما وصل إليه الدعاة المسلمون في الجزء الجنوبي من قارة أفريقيا. ولكن بقيت الدول والأقاليم التي في الجزء الجنوبي من القارة لم يصل إليها الدعاة المسلمون، وهذا له أسباب يمكن لو اتكلمنا عنها ده هيخرجنا عن موضوع الحلقة. احنا بنتكلم النهاردة عن شخصيتين في غاية الأهمية ان احنا نتعرف على الاثنين دول، لأن قصة هذين الرجلين فيها معاني من الإبداع وعلو الهمة في الدعوة إلى الله عز وجل. فيها كثير من المعاني الجميلة التي نحن في أمس الحاجة أن نستلهمها في مثل هذه الظروف التي تمر بها أمة الإسلام. احنا عندنا بطلين للقصة بتاعتنا. البطل الأول هو الشيخ محمد يوسف الماكاساري، والبطل الثاني وهو البطل الرئيسي لهذه القصة هو الشيخ عبد الله ابن عبد السلام توانغورو. هذين الداعيين إلى الله عز وجل حمل هذا الدين إلى هذه البقعة من العالم التي لم يصلها الإسلام قبل هذين الرجلين. لم يطأ هذه الأرض، هذه البقعة من العالم لم يطأها داعي إلى الإسلام قبل هذين الرجلين. تعالوا ناخد القصة من بدايتها. القصة بتاعتنا بتبدأ من القرن السابع عشر الميلادي، وبالتحديد مع التمدد الإمبراطورية الهولندية. انتوا عارفين ان هولندا كانت محتلة من اسبانيا لحد سنة 1581 ميلاديا، وفي سنة 1581 اعلنت هولندا استقلالها عن التاج الاسباني، واصبحت دولة لها جيش ولها اسطول قوي جدا. وتحالف الهولنديون مع الانجليز ضد الاسبان في المعركة المشهورة معركة أرامادا، وتم فيها تدمير الجيش الاسباني سنة 1588. ومن هذه اللحظة أصبحت هولندا اللي هي دولة صغيرة جدا على فكرة، مساحة هولندا 41,000 كيلو متر مربع، دولة صغيرة جدا. ومع ذلك استطاعت هذه الدولة الصغيرة بعدد سكان قليل جدا ان هي تبني امبراطورية كبيرة جدا. وكان عندهم نوع من الذكاء، لان هم لما بدأت الامبراطورية بتاعتهم تتوسع على طول راحوا على جزء بتاع شرق اسيا وبدأوا يستولوا على بعض المقاطع من الهند، وحصل بينهم وبين الانجليز تنافس كبير جدا. في الوقت ده كانت الدول الاستعمارية زي اسبانيا والانجليز والهولنديين وغيرهم كان بينهم تنافس كبير جدا جدا في وضع ايديهم على اماكن الثروات في العالم. هولندا قدرت ان هي تحتل مدينة من اهم المدن في العالم في هذا الوقت، وهي مدينة كيب تاون او مدينة رأس الرجاء الصالح، اللي كانت بتمر من عليها كل تجارة العالم تقريبا. وطبعا الكلام ده كان قبل حفر قناة السويس. المهم وصل الجيش الهولندي إلى أندونيسيا، واستطاعوا ان هم يسيطروا على دولة أندونيسيا وعلى أجزاء كبيرة من الهند. طبعا أندونيسيا في الوقت ده ما كانتش دولة موحدة، ولكن كانت مجموعة من الممالك والإمارات، وكان على كل مقاطعة من هذه المقاطعات سلطان كان يسمى سلطانا لهذه الجزيرة أو لهذه المقاطعة. المهم كانت طريقة القوى الاستعمارية في الوقت ده بيحتلوا الدول ازاي. هم ما كانش هدفهم ان هم يفرضوا سيطرتهم العسكرية على هذه الدول، هو كان اللي يهمهم ايه ان هم ينهبوا ثروات هذه الاماكن. فكانوا بينهبوا الثروات دي زي عن طريق تأسيس الشركات. انجلترا اسست شركة الهند الشرقية البريطانية سنة 1600، وهولندا اسست شركة الهند الشرقية الهولندية. الشركات دي كانت بتعمل ايه؟ كانت بتذهب الى هذه البلدان وتبدأ تبرم اتفاقات بالقوة، لان الشركات دي كانت بتبقى مدعومة بالجيوش والاساطيل الحربية.
الإمبراطورية. فيروحوا لأي دولة من الدول يبدأوا يفرضوا على حاكم هذه الدولة اتفاقية معينة تخول هذه الإمبراطورية أن يكون لها الحق في التنقيب عن الفحم والتنقيب عن الذهب واستغلال المزارع كمزارع القصب وغيرها من المزروعات والقطن وغيرها من الأشياء اللي هي كانت ثمينة جدا في الوقت ده. وطبعا في الهند كانت مزارع التوابل وهذه الأشياء. المهم تبدأ هذه الشركة، سواء الشركة الهولندية أو الشركة الإنجليزية أو الشركة البرتغالية أو الشركة الأسبانية، في إجبار حاكم هذه المقاطعة أو هذه الدولة إن هو يبرم اتفاقية بالعافية وبالعنف وبالإرغام رغم أنفه، وتكون الاتفاقية دي فيها إجحاف كبير جدا جدا لسكان هذه البلد، بحيث أن يتحول سكان هذه البلد إلى عاملين بالسخرة وإلى عبيد بيعملوا لمصلحة هذه الشركة اللي هي في الآخر بتضخ هذه الثروات لصالح الدولة اللي هي بتمتلكها، سواء كانت بريطانيا أو هولندا أو أسبانيا أو البرتغال. في الوقت دوت كانت هولندا بتحاول تسيطر على أجزاء من الهند وعلى أندونيسيا. في هذا التوقيت وصلت هولندا إلى أندونيسيا سنة 1596 وبدأت تسيطر على أماكن كبيرة جدا من أندونيسيا، وأسست شركة الهند الشرقية الهولندية. في ظل هذه الأجواء وخضوع كثير من أماكن العالم لسيطرة هذه القوى الجشعة جدا الاستعمارية اللي هي بتنهب ثروات وخيرات هذه البلدان، وبالتحديد في سنة 1626 ميلاديا اتولد البطل الأول للقصة بتاعتنا، وهو الشيخ محمد يوسف الماكاساري. اتولد الشيخ محمد يوسف في قبيلة اسمها قبيلة ماكاسار، وكان أسرة الشيخ محمد يوسف أسرة نبيلة، وكان عم الشيخ محمد يوسف هو السلطان. نشأ الشيخ محمد يوسف في أسرة متدينة، وكان الإسلام والتدين هو الغالب على طباع المسلمين في هذه الأنحاء. لما وصل الشيخ محمد يوسف سنه 18 سنة قرر إنه هو ينتقل إلى الجزيرة العربية للحج ولمجاورة الحرمين الشريفين لطلب العلوم الشرعية. بالفعل انتقل إلى مكة المكرمة سنة 1644، وبدأ الشيخ يتلقى العلوم الشرعية على العلماء في مكة المكرمة والمدينة المنورة، وكمان ذهب إلى بلاد الشام وأخذ العلوم الشرعية على العلماء في بلاد الشام، وقابل عالم مهم جدا في هذا التوقيت اسمه الشيخ أيوب الدمشقي الخلواتي، وكان بيتبع الطريقة الخلواتية، ومنه أخذ الشيخ محمد يوسف علم التصوف وانتمى إلى الطريقة الصوفية الخلواتية. الشيخ محمد يوسف الماكاساري ظل 20 سنة يتعلم العلوم الشرعية، تفرغ 20 سنة في مجاورة الحرمين الشريفين وفي الدراسة على علماء الحرمين الشريفين والأقاليم المحيطة بالجزيرة العربية. بعد 20 سنة قرر إنه هو يرجع مدينته مدينة ماكاسار. ولما وصل الشيخ محمد يوسف كانت مفاجأة كبيرة جدا، إنه وجد إن الهولنديين سيطروا على السلطنة اللي كان عمه بيحكمها وأزاحوا عمه من الملك، وأصبح الوصول إلى هذه المدينة مخاطرة كبيرة جدا، لأنه هو ابن أخو السلطان المخلوع، فلو وصل هناك سيصيبه أذى كبير جدا. ماذا يفعل الشيخ محمد يوسف؟ ذهب إلى سلطنة أخرى في جزيرة جاوا اسمها سلطنة بانتن، وكان السلطان على هذه السلطنة اسمه أجنج ترتياسا. الشيخ محمد يوسف لما ذهب إلى السلطان استقبله استقبال حسن جدا، ورحب به غاية الترحاب، طبعا لمعرفته أنه ابن شقيق السلطان نور الدين سلطان ماكاسار، وكذلك لما علم عنه أنه ذهب إلى الجزيرة العربية وتعلم العلوم الإسلامية وأصبح عالما في الشريعة. فلذلك قام السلطان بتزويج الشيخ محمد يوسف الماكاساري من ابنته، وكمان عينه قاضي القضاة في السلطنة، وكمان عينه مستشار السلطان. هذا يعني منصب رفيع جدا وصل إليه الشيخ محمد يوسف، وكان عمره 38 سنة. ظل الشيخ محمد يوسف على هذا الوضع لمدة 16 سنة، وبالتحديد حتى عام 1680 هو وصل إلى سلطنة بانتن سنة 1664. ظل 16 سنة حتى سنة 1680.
1680. في سنة 1680 بدأ الهولنديين يحاولوا فرض نفوذهم على سلطنة بانتن. السلطان كان راجل شريف وكان مسلم بيغار على دينه وبيغار على وطنه، لم يرضخ لطلبات هذه الشركة الهولندية المدعومة بالأسطول الهولندي والمدعومة بالجيش الهولندي، وامتنع امتناعا كبيرا جدا عن أن يستجيب لهذه الضغوط التي يمارسها عليه الهولنديون. طبعا حاولوا معاه بكل الطرق. الراجل كان إنسان قوي وكان صلب، ما لان أبدا لهم ولا خان دينه ولا خان وطنه. ماذا يفعل الهولنديون؟ بدأوا ان هم يغروا ابن السلطان، كان لقبه بنجيران حاجي وكان اسمه أبو نصر عبد القهار، ده ابن السلطان. بدأ الهولنديين يتواصلوا مع ابن السلطان ويغروه ان هو لو انقلب على أبيه هيتولى السلطنة، والهولنديين هيدعموه بالجنود والسلاح وهيوسعوا نفوذه. وبالفعل الابن أكل هذا الطعم وانقلب على أبيه، وأصبح الآن في حرب دائرة بين السلطان وبين ابنه. ظلت هذه الحرب لمدة 3 سنوات حتى عام 1683. كانت حرب ضارية جدا. السلطان أجانج ومعاه أبناء سلطنة بانتن المخلصين لدينهم ولوطنهم، وابن السلطان الخائن مدعوم بالخائنين من أبناء هذه السلطنة، وكذلك الخائنين من الأقاليم الأخرى، ومدعوم بالجيش الهولندي والجنود الهولنديين والأسطول الهولندي. استطاع الابن الخائن إن هو ينتصر على أبيه بعد 3 سنوات، وفر السلطان وفر معاه الشيخ محمد يوسف المكاساري، وكان معاهم 5000 من الجنود. ما استطاعوا ان هم يصمدوا امام الجيش الهولندي، فروا جميعا وتركوا السلطنة. سيطر الابن الخائن على السلطنة مدعوم بالجيش، ولكن تحول السلطان ومعاه الشيخ محمد يوسف الى قوة معارضة مسلحة، وبدأوا يشنوا هجمات عنيفة جدا على الجيش الهولندي اللي خلاص اصبح مسيطر على السلطنة، وكبدوا الجيش الهولندي خسائر كبيرة جدا. ولكن بعد بضعة شهور فقط استطاع الهولنديون أن يلقوا القبض على السلطان وعلى الشيخ محمد يوسف وعلى عدد كبير من الثوار الذين خرجوا دعما للسلطان وحمية ودفاعا عن دينهم وعن وطنهم. المهم وضعوا السلطان والشيخ محمد يوسف في السجن، ولكن ما هي إلا أسابيع قليلة حتى تمكن الشيخ محمد يوسف المكاساري إنه يهرب من السجن. هرب الشيخ محمد يوسف المكاساري من السجن، وبدأ هو بقى اللي بيقود المعارضة المسلحة ويشن هجمات عنيفة جدا وقوية جدا على الجيش الهولندي. تحول الشيخ محمد يوسف المكاساري إلى أيقونة، تحول الشيخ محمد يوسف المكاساري إلى رمز، بالضبط كده زي الشيخ عمر المختار في ليبيا. نفس تقريبا المعنى الذي كان عليه الشيخ محمد يوسف المكاساري هو نفس المعنى اللي أصبح عليه بعد مدة طويلة الشيخ عمر المختار رحمة الله على الجميع. ظل الشيخ محمد يوسف المكاساري يخوض العمليات العنيفة جدا ضد الجيش الهولندي، أزعج الهولنديين بشدة وأقلق راحتهم بشدة وكبدهم خسائر رهيبة على يدي هذا الرجل المجاهد وإخوانه من المجاهدين في سبيل الله عز وجل. ولكن ما هي إلا مدة قصيرة، بالتحديد في سنة 1684 يعني بعد سنة واحدة تقريبا، تم الوصول إلى اتفاق مع الشيخ محمد يوسف المكاساري على أن يتوقف عن هذه العمليات. بدأ الجنود اللي معاه كتير منهم يقتل وكتير منهم يتم إلقاء القبض عليه، فوجد أن الاستمرار في هذه العمليات لن يثمر شيء، فاضطر الشيخ أن هو ينزل على هذه المعاهدة وأن يتوقف عن هذه العمليات ضد الجيش الهولندي، مقابل أن الهولنديين يصدروا عفو عنه وعمن كان معه من الجنود. ولكن طبعا كما هي عادة الخائنين ان هو لما تمت الاتفاقية راحوا على طول ما صدقوا بقى طالوا الشيخ، فراحوا ألقوا القبض عليه وألقوا القبض على كل اللي معاه، وأخذوا الشيخ ألقوه في السجن في قلعة يقال لها قلعة باتافيا. وضعوا الشيخ في هذا السجن، ولكن لأنهم فاكرين كويس ان الشيخ استطاع قبل كده ان هو يهرب من السجن، فعملوا حيلة ماكرة جدا حتى يضمنوا ان الشيخ لن يكرر الهروب مرة ثانية. عملوا ايه؟ راحوا جابوا عيلة الشيخ سجنوها معاه،
كان عنده زوجتين وعنده جاريتين وعنده 12 ولد وبنت، جابوهم كلهم وحطوهم معاه في السجن. فالشيخ الآن أصبح مقيد بأسرته، إن دلوقتي لو هرب هيسيب ولاده ويسيب زوجاته إزاي؟ فبذلك ضمنوا أن الشيخ لن يهرب. ولكن وجود الشيخ على جزيرة جاوا كان بيؤجج مشاعر المسلمين، وكان كثير من المظاهرات والثورات التي تخرج تنادي بفك سجن الشيخ، لأن الشيخ أصبح أيقونة كبيرة جدا عند الأندونيسيين. فلما وجد الهولنديين إن الموضوع وجود الشيخ على الجزيرة بيسبب لهم كثير من الإزعاج، قاموا بنقله وأسرته إلى سريلانكا، فنفوه إلى سريلانكا ووضعوه في السجن هو وأسرته لمدة 10 سنوات، وبالتحديد حتى 27 يونيو سنة 1693. في هذا التاريخ صدر القرار بنقل الشيخ مرة أخرى بعدما قضى 10 سنوات في السجن إلى مدينة كيب تاون في جنوب أفريقيا، أو مدينة رأس الرجاء الصالح. شوف سبحان الله، ربنا تبارك وتعالى بيهيئ الأسباب ويدبر الأمور جل جلال الله، علشان في الآخر الشيخ يروح في هذا المكان وتبقى دي ولادة الدعوة إلى الإسلام في هذه البقعة التي ظل الإسلام غائبا عنها من لدن بعثة النبي صلى الله عليه وسلم وحتى وصول الشيخ محمد يوسف المكساري رحمه الله تعالى. بكده هنكون وصلنا إلى نهاية هذه الحلقة الأولى من الكلام عن الشيخ محمد يوسف المكساري رحمه الله تعالى. الحلقة القادمة بإذن الله هنبدأ نتكلم عن تواجد الشيخ محمد يوسف المكساري رحمه الله تعالى على مدينة كيب تاون، وبداية ظهور الدعوة إلى الإسلام في هذه البقعة من الأرض. الشيخ محمد يوسف المكساري ظل في مدينة كيب تاون 5 سنوات فقط ثم توفي رحمه الله تعالى سنة 1699. في ال5 سنوات دول أنشأ الشيخ أول نواة وأول بذرة للمجتمع الإسلامي في هذه الأرض. إن شاء الله عز وجل نلتقي في الحلقة القادمة. وطبعا مش هنسى أذكر حضراتكم إن أنتوا تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس وتعملوا إعجاب بالحلقة وتحاولوا تساعدونا في نشر هذه الحلقات على صفحاتكم الخاصة على فيسبوك وتويتر وغيرها من وسائل التواصل. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.